هذوما فيديوهات عندها واحد 10 سنين، 2013 14، قاعدين يعاودوا فيهم ويسحقوا مني انا. سبحان الله. سبحان الله العظيم، بعيد على كل شيء. انا مؤثر اجتماعي، لا بربي ان شاء الله مربي. انا قلت حقائق في وقت هذاك، دوك الوقت تبدل. ما تخليوناش نسبوكم هكا. حوايج فاتت فاتت ولا زدتوا تعاودوا فيها. والله درك السيد نظف روحه ونحى القباحه هذه، صحيح باش يتقبحوا انتم تعاودوا الغرب في فيديو تاع القباحه. لا لا، ان شاء الله. سيد حاب يدير carrière. والله العين العظيم هو عيب، بس بقاش بارطاجيو فيها اخويا فيديوهات هذوك. هضر معاهم هذاك، هضر معاهم. السلام عليكم، يرحم والديكم، احنا في العواشر هذه. والله. جماعة، الإنسان هذا الله يبارك هو قمة، artiste artiste أنا. قاعدين يعاودوا في حوايج قدم عندها 10 سنين. اللي فات مات. عندها 10 سنين، وقت اللي كانوا هما يخربوا كنا حنا ننطقوا ونقولوا هذيك تاع حوايج كيما نقولوا حنا fils de l'office والامور هذيك تاع يا تيري يولي. هذه كنت نقولها الباها دين طليبه، يا زحليقه يا كذا. انتم عدت 10 سنين، بها في الحبس وكنا في الحبس، وانتم باقيين تطيشوا في الحوايج هذه. فكونا يرحم والديكم، بارك الله فيكم. أنا قلنا لكم يرحم والديكم، مع العواشر هذا ما جماعة قدرش publier les vidéos تاعو القدم. السلام عليكم.